بسم الله. اليوم غنشوف واحد ليكزارسيس اخر de calculation de champ électrique. Donc l'exercice ديالنا اليوم donc عندنا 3 charges de charge positive situées dans l'axe Y où la distance entre les deux est 1 mètre, ou deux charges, un positif ou un négatif, situées dans l'axe de l'axe X, situées dans l'axe X, et la distance entre les deux est 1 mètre. Donc on veut calculer le champ électrique total créé par ces 3 charges dans cette point P اللي كتبعد 1 mètre 1 mètre. Voilà. Donc la méthode, أول حاجة نحدو la direction de le champ dans créé par chaque charge. Donc la charge positive كيف كنعرفو أن le champ كيهرب من la charge positive. كذلك هنا le champ كيهرب من la charge positive. بالنسبة لهنا le champ بالنسبة لا charge négative تيزيد عندها تيقرب. Voilà. Donc le champ total, donc le champ créé par la charge positive نسميه O1 ندير بحال هكا. Le champ créé par cette charge négative donc تقرب من la charge négative de Hanaka, ou le champ créé par cette charge positive تقرب من la charge positive donc Hanaka. Donc هذا نسميه O3 وهذا نسميه E2. Voilà. هذا نسميه O3 هذا ديال لا شارج نيجاتيف نسميه O3. جست تسميات وصافي. نسمي هذا O3 وهذا نسميه E2. Voilà E2. Voilà, donc la méthode اللي غنديرو هي اننا نحسبو l'amplitude ديال le champ électrique créé par chaque charge. Après غادي نجمعو les composants نحددو le champ total ET بحيث اننا نحددو le composant ديال E3 suivant EY ou suivant EX, ou E2 suivant EY suivant EX, ou E1 suivant EY ou suivant EX. نجمعو les composants suivant X ou les composants suivant Y, ou غادي نلقاو le champ total ET la forme vectorielle ديالو. Après نحسبو الموديول ديالو راه باينه كنديرو لا racine ديال لا composant au carré لا composant suivant X au carré plus la composant suivant Y au carré, ونحسبو يعني الزاويه ديال ET suivant EX. دونك هذا الشيء كما غنديرو دابا. دونك اول حاجه نحسبو الموديول ديال E1 est égal donc K P1 sur R2 est égal K1 sur R2 est égal à donc K شنو كتساوي donc le champ créé par cette charge K هي تساوي شرا أس تساوي Q1 donc Q1 كتساوي 16 مضروبة في 10 أس ناقص 9 باسكو بالميكولو كولون حولناها للكولون مقسوم على لا ديستانس. هاد لا ديستانس هادي ما بين لو بوزيتيف هادي حتى لو بوين بي فين باغي نكالكولو لو شا هادي. دونك لا ديستانس هادي شنو كتساوي دونك نسميها ار كتساوي هادي او كاري كتساوي هادي او كاري زائد هادي او كاري. دونك ار نسمي هاد لا ديستانس ار. دونك ار او كاري كتساوي 1 او كاري زائد 1 او كاري ياك. دونك ار شنو كتساوي لا راسين ديال جوج. دونك لا راسين دو 2 le tout au carré. Voilà. Donc E1 شنو عطيتنا كتساوي
l'amplitude ديال le champ créé par la charge positive هاد la charge positive كيساوي 45000 نيوتن par coulomb. D'abord le champ créé par cette charge positive de charge 6 microcoulomb, donc E2 est égal à K Q2 sur R2 au carré, donc K دايما كتساوي 9 أس unité internationale و Q2 la charge ديالنا هي 6 و ميكروكولون نحولها لكولون نضربها في 10 أس ناقص 6 مقسوم على ديستانس ما بين لا شارج بوزيتيف و لو بوان بي اللي هي 1 متر 1 متر au carré. Donc E2 عطينا 54,000 newtons par coulomb. Donc le champ électrique créé par cette charge négative qui s'appelle K Q3 sur R3 au carré. Donc K كتساوي 19 أس 9 Q3 كتساوي ناقص 8 ميكروكولوم مي أنا باغي الموديول دونك كندير 8 في 10 أس ناقص 9 كنحول ميكروكولوم كولوم و لا ديستانس entre la charge négative ou le point فين باغي نكالكولي le champ هي 1 mètre donc 1 au carré donc E3 le module du champ créé par la charge négative كيساوي 72,000 نيوتن par coulomb. نحدو لي زيكسبرسيون ديال المتجهة E2 المتجهة E3 المتجهة E1 دونك المتجهة E2 كيف كنلاحظو انها فقط سويفون EX دونك E2 كتساوي وفي لا بارتي بوزيتيف دونك E2 EX دونك كيما لقينا ان لومبليتود ديال E2 كيساوي 54,000 دونك سويفون EX دونك E3 كنلاحظو انها فقط سويفون EY ولكن في لا بارتي نيجاتيف دونك هي ناقص E3 EY اللي كتساوي ناقص 72,000 EY. Voilà, E1 عندنا donc dans le plan OXY, c'est-à-dire un composant suivant X ou un composant suivant Y. Donc هاد الزاوية هادي شنو هي؟ دونك مادام هذا عندنا مربع إذا فاش يكونو في المنتصف ديال يعني دونك مادام هذا مربع دونك هاد الزاوية بي سور دو دونك هاد الزاوية اللي جات في المنتصف هي النص ديال بي سور دو اللي هي بي سور 4 دونك هاد الزاوية هادي راه هي هاد الزاوية اللي هنا إذا E1 كتساوي E1 كوسينوس ديال بي سور 4 EX دونك لا كومبوزون سويفون X هي هادي دونك كتساوي شنو؟ كتساوي E1 كوسينوس بي سور 4 و لا كومبوزون سويفون Y اللي هي هادي دونك هادي هي لا كومبوزون E1 X و هادي لا كومبوزون suivant E1 Y. Donc E1 Y كتساوي E1 sinus ديال بي سور 4 EY. Donc E1 كتساوي 38,000 suivant X زائد 38,000 كذلك suivant EY. علاش خرجوا لنا لي دو كومبوزون متساويين؟ لأن sinus لأن السينوس ديال بي سور 4 كيساوي الكوسينوس ديال بي سور 4 علاش خرجنا لي دو كومبوزون متساويين دونك فينالمون او توتال دونك او توتال اكس كيف تلاحظوا او توتال اكس نجمعو لي كومبوزون كاملين اللي كاينين سويفون اكس شنو هما لي كومبوزون سويفون اكس عندنا لو كومبوزون او 1 اكس و عندنا ماشي او 3 او 2 عندنا E1X ou E2 donc جمعنا هاد لي دو كومبوزون ديجا كالكولينا E1X ديجا عندنا E2 donc كتعطينا 92,000 suivant EX و E total Y donc نجمعو لي كومبوزون دونك هنايا شنو عندنا E1Y لي كومبوزون اللي عندنا suivant Y عندنا E1Y في لا بارتي بوزيتيف ديال OY و عندنا E3 في لا بارتي نيجاتيف ديال لاكس EY دونك عطينا هي E1Y ناقص E3 ديجا كالكولينا E1Y ديجا كالكولينا عندنا ديجا لومبليتود ديال لو شون كريي بار لا شارج Q3 دونك لو شون توتال عطينا ناقص 34,000 suivant EY. Le champ total créé par ces trois charges qui s'appelle 92,000 suivant EX ناقص 34,000 suivant EY. Donc E total هيكون في la partie positive ديال EX
E total x في la partie positive ديال x E total y في la partie négative ديال y. دونك غيكون عندنا لو شون توتال هابط لتحت بحال هكا. دونك لو شون توتال هابط لتحت. دونك بغينا نعرفو هاد الزاوية هادي اللي ما بينات لو شون توتال و لاكس او اكس. لو شون توتال و لاكس او اكس حيت هذا هو لاكس او اكس. كيفاش يمكننا نعرفو؟ دونك في شنو تساوي؟ في تساوي طونجونت موان ديال E1 Y اللي هو المقابل E1 Y على E1 توتال E توتال Y على E توتال X. علاش؟ لأن الطونجونت ديال في طونجونت ديال هاد الزاوية شنو تيساوي؟ كيساوي E1 E توتال Y المقابل على E توتال X على المحاذي. إذا فاش ندخل طونجونت موان زا على لي دو بارتي دونك طونجونت مع زا مع الطونجونت كتمشي كتبقى عندنا طونجونت موان زا E1 Y على E توتال X. دونك لا درنا لي فالور غنلقاو أن في كتساوي 25 درجة. إذا ما تنساوش باش تحسبوا ديروا الكالكولاتريس في المود دوغري مديروش مود راديو. دونك نتمنى انكم تفهمتوا هاد ليكزارسيس مزيان. فيه شوية خدمة ولكن مزيان باش تجربوا تاني على الكالكول.